السلام عليكم، أهلا بيكم. معاكم كريم. في البداية بتمنى لكم يوم سعيد. عالم مليء بالوحوش العملاقة المتوحشة بما فيهم جودزيلا. الحكاية بدأت سنة 1973 على جزيرة الجمجمة، أثناء ما وحيد رؤى بيحاول يهرب بيسجل فيديو لشخص ما ويعتذر له ويقول له الشنطة دي فيها إرثي، يعني كل حاجة حققها في حياته جوه الشنطة دي. وبيتضح إن هو بيهرب من عنكبوتة ضخمة بتجري وراه، لكنه بيوصل للبحر ولو نط هيخبط في الصخور، بالتالي بيرمي الشنطة عسى إنها توصل للشخص المطلوب وخلاص وكأنه هيستسلم للموت. لكن فجأة بتظهر كابورياية ضخمة من تحت الأرض وبتتصارع هي والعنكبوتة أثناء ما وحيد بيحاول يتفادى الدهس. وفي النهاية الاتنين بيقعوا في البحر وبتسبح الشنطة بعيد اللي عليها اسمه لحد ما توصل لمركب صيد ياباني سنة 2013. وبنروح على منال اللي لسه واصلة طوكيو سنة 2015، ومع ذلك بتطاردها كوابيس بعد ما واجهت الموت وهي في أتوبيس المدرسة أثناء ظهور جودزيلا على الكوبري قبل سنة في سان فرانسيسكو. ورغم إنها وقعت من الأتوبيس صدفة وقفت أمام زئير جودزيلا المرعب، لكنها حاولت تنقذ الأطفال إلا إن الأتوبيس وقع وما قدرتش تنقذ الأطفال. ودلوقتي طوكيو بقت مجهزة بالصواريخ تحسبا لظهور جودزيلا، قال يعني الصواريخ نفعت المرة اللي فاتت. لكن منال في طوكيو دلوقتي علشان وصلها سلسلة مفاتيح أبوها هشام بعد ما جالها خبر إنه مات، وبتروح على شقته علشان تعرف كان شايل فيها ايه وتعرف اكتر عن ابوها اللي ما شافتوش كتير بسبب شغل. لكنها بتتفاجئ ان هو كان ليه حياة تانية خالص وليه زوجة تانية ومخلف منها كمان. وبنرجع للخط الزمني القديم سنة 1959 في كازاخستان مع العالم وحيد رؤى وهو صغير، والعالمة كوكي، وشوقي ضابط الجيش الكاره للمتنمرين والمكلف من الجيش بحمايته، ورايحين علشان يحققوا في منطقة منتشر فيها الإشعاعات النووية. لكن بيقابلهم واد من أهل المكان بيقول لهم إن مفيش إشعاعات ولا حاجة، إحنا اللي نشرنا الكدبة دي علشان نبعد المتطفلين اللي زيكم. حتى تعالوا شوفوا، بيدلهم على مكان ضخم المفروض إن هو مصدر للإشعاعات. لكن كوكي مش بتلاقي أي إشعاعات، ولما بتقرب أكتر الجهاز بيرصد إشعاعات لكنها بتختفي في ثواني وكأن في مخلوق بياكلها. وبيزرعوا قنابل في المكان كله ويبدأوا يفجروها، وبيكتشفوا ان في فراغات تحت الارض وبتبدأ الارض تتشقق من حواليهم. وبنرجع على منال اللي ما لقيتش جدوى من الحديث مع اهلها الجداد، لان في نظرها ابوها باعها مرتين، مرة لما كان مشغول بشغله والمرة التانية لما اتجوز على امها. وبتقرر خلاص ترجع سان فرانسيسكو، لكن فجأة انذار جودزيلا بيضرب وبيجري الناس كلهم للملاجئ وبيخبطوها يوقعوها على الارض. لكن كمال وامه بيظهروا وياخدوها للملجأ، لكن طلع انذار اختباري مش اكتر. وبياخدها كمال لمكتب ابوه هشام وبتلاقي خريطة اشعاعات على الحيطة وبتشيلها وبتلاقي وراها خزنة، فبتجرب توليفة من الرموز من تواريخ اعياد ميلادها هي واخوها وامها ومرات ابوها، فالخزنة بتفتح وده دليل ان هشام كان بيحب العيلتين. وبنرجع لفريق كوكي بينزل تحت الارض وبيلاقوا اجنة لوحش ما، وبتصمم كوكي انها تنزل علشان تاخد منها عينات اختبار رغم رفض شوقي التام، لكنها بتقول له الموضوع مش هياخد الا 5 دقايق بس. فبينزل معاها شوقي على اساس ان وحيد هيفضل فوق ويشدها لو حصل مشكلة. وبتلاقي منال الشنطة اللي سابها وحيد جوه الخزنة ومليانة شرايط قديمة، لكنها بتشوف الشعار على شنطة وحيد وبتفتكر ان هو نفس الشعار اللي شافته لمجموعة من الاشخاص ظهروا على الكوبري وقت وجود جودزيلا، وبيصوروا وبيعملوا شغلهم وبيقيسوا الإشاعات وكأنهم معزولين عن العالم والفوضى اللي حواليهم، متجاهلين تماما الكارثة اللي بتحصل. وبيقولها كمال أنا أعرف حد يقدر يشوف لنا الشرايط دي فيها إيه، وبياخدها المي حبيبته السابقة لكنها بترفض تساعد، بس بيقولها أرجوكي فبتوافق تساعد. وبتاخدهم على شقتها وتبدأ تشوف الشرايط وفك شفرتها، لكن فك الشفر ده ادى إنذار لشركة مونار اللي شعارها على الشنطة، والموظفة بتروح تبلغ رئيسها تامر بالموضوع وبتقترح انها تروح للبيج بوس، لكنه بيرفض ويقولها مش انت بلغتيني انا هشوف الموضوع اطلع بره. وبتظهر ملفات وخرايط للاشعاعات وبيظهر عليها كلها شعار مونا، وبتقول لهم منال انها شافت الشعار قبل كده على موظفين الشركة على الكوبري وقت الهجوم.
وإن وقتها قابلت أبوها لآخر مرة واداها تذكرتين علشان تسافر هي وأمها علشان يبعدهم عن خطر جودزيلا، بس سابهم وقتها وتخلى عنه. لكنها بعدها بأسبوع جالها خبر إن طيارته اختفت في ألاسكا أثناء عاصفة ثلجية وملقوش حطام للطيارة، وبتظهر صورة كوكي على الشاشة واقفة وسط أثر لقدم وحش عملاق، ومنال بتقول إن دي جدتها، وكمال بيقول إنها ماتت وأبوه طفل. وبنرجع لكوكي اللي أثناء ما هي بتاخد عينات بتحصل هزة أرضية ضخمة وبتبدأ البيوت تقفز أحيي ويخرج منها حشرات صغيرة ويطلع الاتنين يجروا ويمسك شوقي الحبل ويطلع على طول. أما كوكي وحيد بيحاول يسحبها بسرعة لكن الحشرات بتتراكم فوق بعضها وبتبدأ توصل لها، وده بيزود الوزن على وحيد. وبيحاول شوقي يضربهم بالنار بس العدد كبير، فبيجرب ان هو يمسك كوكي لكن الحبل بيفلت من وحيد وتقع كوكي بالوحوش. واتضح ان كوكي مش كل الناس بيحبوكي. وبنرجع قبلها ب7 سنين مع اول تعارف بين كوكي وشوقي في الفلبين، كانت رايحة تتتبع اشعاعات هناك. وبنرجع على كمال كان بيكتشف درج سري وبيفتحه ويلاقي ملف خاص بالضابط شوقي وصورة ليه وعنوان دار مسنين، وبيلاقي شريط فيديو قديم مكتوب عليه الفلبين. وفي الماضي أثناء ما كوكي وشوقي في الغابة بيسمعوا صوت غريب وبيختفي شوقي وبيظهر وحيد ومعاه كاميرا، وبيظهر شوقي من وراه ويثبته ويقول لهم إن هو وحيد عالم في دراسة الحيوانات المجهولة، وظيفته إن هو يدرس الحيوانات اللي ملهاش وجود، وهو هنا بسبب وحش مجهول هو بيدور عليه. وبيقرر كوكي إنها تاخده معاها لأن الهدف واحد، لكن شوقي بيرفض بعد ما سمعه بيقول إن هو بيدور على التنين، لكن كوكي بتصر إن هي تاخده معاها فبيسيبها شوقي ويمشي. اما في الحاضر منال خلاص هتسافر وترجع سان فرانسيسكو، لكن في المطار بيقابلها تامر ويقول لها ان الملفات بتاعتنا بتاعت مؤسسة مونر ولازم ترجع، فقالت له خليني اعمل مكالمة. وبياخدها لبره علشان تعمل مكالمة لكنها بتهرب منه، بس بيمسكوها ويركبوها عربية ويغموا عينيها، بس ده بيخليها تيجي بسبب ازمتها وكوابيسها، وبترفض السواقة وتتقلب العربية وتهرب منهم وبتروح على الشرطة، لكنها ملقتش منهم اي اهتمام وبالاخص لانها جواز سفرها مش معاه. وبتروح على مي لكنها بتلاقي تامر جوه ومي مستخبية وتاخدها ويمشوا. اما في الماضي كوكي وحيد بيتتبعوا مسار الاشعاع وبيوصلوا لسفينة مهجورة وسط غابة، وبيقول وحيد انها سفينة لوتون. وبنرجع لكمال وهو قاعد مع مامته، الباب بيخبط وبيدخل عليه تامر غصب عنه ويقول له هات الملفات يا، ومامته بتقول له هاتها له من جوه وهي كأنها بتهربه. وبتحاول تعطل تامر لكنه بيشوف صورة هشام ويقول يا لهوي ويروح لكمال لكن بيلاقيه هرب خلاص. وبيروح كمال علشان يقابل مي ومنال وفي ايده صورة شوقي ويقول لهم انا عارف احنا هنروح فين. وبنرجع للماضي مع كوكي وحيد بيقول لها السفينة دي غرقت في ميناء بيرل سنة 1943، ولما بيدخلوا بيلاقوا الصندوق بتاعه جوه وعليه اسمه رؤى لانه كان على السفينة دي لما غرقت واتعرضت لهجوم وحش عملاق هو اللي غرقها وكان هو الناجي الوحيد، وده اللي خلاه اصلا يبقى عايز يبقى عالم في الحيوانات المجهولة. وبيشوف شوقي جهاز رصد الاشعاعات بيتحرك ويشوف طيف من الاشعاعات في السماء، وبيلاقي وحيد وكوكي جثث جوه السفينة وكأنها بواقي هضم للتنين، وبيقرروا يسيبوا السفينة ويمشوا. اما كمال بيروح هو ومنال ومي على دار المسنين اللي فيها شوقي، وبيفرح قوي ان هو شاف ابنه هشام، وبيحاولوا يحكوا له اللي حصل لكن المكان مراقب بالكاميرات، فبيقول لهم وطوا صوتكم خلينا نتكلم بره. وبيكتشفوا اصلا ان مونارك حط شوقي في دار المسنين على اساس ان هو السجن وفي رجله جهاز مراقبة، وبيقول لهم مونارك مش هتسيبكم مهما حاولتم تهربوا، خلينا ندور احسن ونعرف ايه اللي حصل فعلا لابوكم هشام. وبيقطع جهاز المراقبة ويقول لهم معانا 60 ثانية علشان نتخذ القرار، يا اما نتمسك يا اما نهرب دلوقتي حالا. اما كوكي وحيد بيتعرضوا لهجوم من تنين عملاق وبيتزنق وحيد تحت حديد، لكن بيظهر شوقي ويحط حديدة ويحرره بمساعدة كوكي ويخرجوا كلهم من السفينة قبل ما تتقلب عليهم، ويظهر وحش ضخم شبه التنانين فعلا ويحاول يهبرهم، بس احنا مش عارفين هيرقع نار من بقه ولا لا. وبعد سنتين من مقابلة التنين المجنح بيستعدوا يقابلوا اللواء باكيتا لانهم محتاجين دعم اكبر من الجيش بسبب كثرة الوحوش اللي قابلوها، وبيعرضوا عليه اثر قدم لوحش عملاق. الاول ما بيشوفها بيقول يا ليلة سوخة يا ولاد، بس بيطلب سيادة اللواء ان هو يشوف صورة للكائن ده، وبيطلبوا منه كمية كبيرة من اليورانيوم المشع يوازي كمية القنبلة النووية اللي رموها على اليابان علشان يقدروا
يستدرجوا المخلوق، لأن المخلوقات دي بتتغذى على الإشعاعات النووية، وبيقنعوا شوقي إن هم يواجهوا المخلوقات في مكان مكشوف أحسن من استناهم يجوا ويدمروا البلد. المخلوق ده بيشكل تهديد واضح للأمن العالمي، بالتالي باكيتا بيوافق. أما عن الخط الزمني التاني في الحاضر، بيقرر شوقي يهرب معاهم ويدور معاهم على هشام، لأن هو بمثابة ابن ليه، رغم رفض منال الفكرة لأنها بتكره أبوها علشان سابها. وفي الماضي بتوصل كوكي مع وحيد وشوقي لموقع استدراج الوحش علشان يصوروه ويدرسوه، لكنهم بيكتشفوا إن باكيتا مجهز صاروخ علشان يقتل المخلوق، هو لا عايز دراسة ولا نيل. وبيروح شوقي علشان يتكلم مع باكيتا ويقول له إن هو شايف إن في غباوة في الموضوع، لكن باكيتا بيقول له الجيش مش بيلعب يا شوقي، الوحش ده تهديد خطير للأمن العالمي، أنا مش ماشي بأوامري يا ابني، في 4 فوقية والقرار كان خلاص إبادة المخلوق على الفور، إحنا مش هنحطه في قفص يا شوقي، إحنا كده كده هنشوف أيام سود، فما تزودهاش شوقي. أما في الحاضر بتهرب فرقة البحث عن هشام على سفينة متجهة لكوريا علشان يبعدوا عن عيون مونارك، ويروحوا يقابلوا صديق لشوقي في كوريا علشان يوصلهم لألاسكا اللي اختفى فيها هشام. وبتنجح مي إن هي تنقل كل اللي كان موجود في شنطة رؤى على اللابتوب تحت، وبيحاول كمال يعتذر لها ان هو جرجرها معاهم، لكنها مش طايقاه لان حياتها اتدمرت ومونارك بقت بتطاردها. وبيقرر شوقي يرمي الشرايط اللي موجوده في شنطه هشام عشان لو حد شافها من الامن هتعمل لهم مشكله، لكن كمال بيرفض ده لان الشنطه دي ممكن تكون الوسيله الوحيده ان هم يلاقوا ابوهم هشام، لكنه بيوافق بعد ما افتكر ان كل حاجه موجوده على اللابتوب بتاع مي. اما في الماضي المخلوق ما ظهرش، وبدا يشك اللواء باكيتا ان في مخلوق اصلا، لكن فجاه بتظهر قرايات قويه على السونار وبيبدأوا يسمعوا الصوت المخلوق، وبنشوف ظهر جودزيلا طافي على المية، وبيقول باكيتا هي أيام سودة فعلا. وبتحزن كوكي جدا لأنهم هيقتلوا المخلوق ومش هيعرفوا عنه حاجة أصلا. وبيحاول شوقي تاني يتكلم مع باكيتا لكنه حسم قراره، وبتوصل جودزيلا للصاروخ وبتضرب زئير مرعب وكأنها عارفة اللي هيحصل، وبيدي باكيتا الأمر بتفجير القنبلة، وبتجري كوكي وتحاول تعطل الإشارة، لكن شوقي بيلحقها ويفجر جودزيلا وسط فرحة باكيتا اللي بيقول فرقعناه خلاص، وسط حسرة كوكي بخسارة المخلوق. وبنرجع للحاضر، واثناء ما هما بيعدوا قدام الامن بدون جوازات سفر بيتقبض عليهم، وبيحاول شوقي يرشيهم لكنه بيتضرب في جنبه، بس بيطلع ده دوكو صديقه اللي هيساعده اصلا، وبيجيب لهم طيارة نص لبة علشان يروحوا بيها ألاسكا. اما تامر موظف شركة مونارك اللي حاول يطاردهم قبل كده بتجيله مديرته نيفين وتعنفه جامد لان هو ما كانش معاه تصريح يعمل ده حتى نوال حارسة الأمن ما كانتش تعرف باللي بيعمله. وأثناء ما نيفين بتتجادل مع تامر، نوال بيجيلها مكالمة إن شوقي في كوريا دلوقتي، وبتأمرها نيفين إن هي تروح تدور عليه، لكن نوال بتقول لها تامر مجنون زي شوقي وهحتاج مساعدة. وأثناء ما هما في الطيارة النص اللبة بيتضح إن شوقي ما شافش هشام من فترة طويلة حوالي 20 سنة، بالتالي ما يعرفش عنه حاجة، لكن لما بيشوف خط سير طيارة هشام اللي وقعت بيقدر يحدد مكان وقوع الطيارة وخلاص هيروحوا على هناك. وفي الماضي رغم خسارتهم للمخلوق على حد علمهم يعني، بيقدر شوقي يقنع اللواء باكيتا ان هو يسمح لهم بتمويل غير محدود، موظفين وادوات ومعدات وترابيزات بلياردو وبينج وكل حاجه لمؤسسه مونو عشان يلاقوا للجيش وحوش اكتر يفرقعوها. وبيتفق مع كوكي علشان ما يتكررش اللي حصل، ولانه هو جند مطلوب منه ينقل كل حاجه يسمعها للقياده بتاعته، بالتالي بيقول لها مش مطلوب منك تقولي لي كل حاجه، لان اي حاجه هتقوليها لي هروح انقلها للقياده، وكانه بيقول لها استغفليني. اما في الحاضر بتدخل الطياره في عاصفه رعديه نفس المكان اللي وقعت فيه طياره هشام، بالتالي شوقي بيتولى قياده الطياره لان هو امهر من دوك، وخلاص على وشك ان هم يخبطوا في جبل، لكن كمال بيشوف حاجه في الافق لكن محدش بيشوفها غيره، وبيجهزهم شوقي للهبوط الخطير وبينجح يهبط بالطياره بسلام. ولما بيسيبوا الطياره بيلاقوا طياره ابوهم متفرتكه وجواها جثه، وبيروح كمال علشان يشوف دي جثه ابوهم ولا لا، لكن بيطلع ان هي مش جثه هشام. وبيلاقوا خيمه وسط الجليد، ولما بيدخلوها بيلاقوا خريطه بخط ابوهم هشام وقلم مبري على طريقه ابوهم ورامي الهيج بتاعه، لكن بره دوكو بيكتشف ان فرامل الطياره في الارض، يعني الطياره هبطت بسلام، امال ايه اللي فرتكها كده؟ ولما بيروح يشوفها بيلاقي اثار خربوش كبيره على الطياره، يعني وحش ضخم هو اللي هاجم الطياره، وبيصرخ فيهم يلا نمشي من هنا، وبيجري علشان يشغل الطياره، وبيشوفوه وبيجروا عليه، وبيحصل انهيار ارضي وبيشغل دوكو الطياره ويروح عليهم، لكن بيظهر وحش ضخم ويهاجم الطياره اللي جواها دوكو ويطلع جليد من بقه يجمد الطياره كلها، ومعاها دوكو بيفرتك الطياره ويطلع زئير مرعب.
ويدمر الطيارة تماما وبيرمي عليهم جثة دوكو، وبيطلعوا يجروا ويسيبوا كمال اللي بيشوف مسدس وميد على الأرض وبيحاول يضرب على الوحش، لكن تصويبه كان زفت وبيطلع يجري. في الأثناء في مركز رصد جنب ألاسكا، دكتورة برايز موظفة مونارك بتسمع صوت بيب على جهاز رصد وبتبلغ المديرة نيفين. أما فرقة هشام بيجروا كلهم يستخبوا جوه جبل، ومي بتعنف جمال إن هو وقف وضرب نار على الوحش، لكن أثناء ما الوحش بيشمشم عليهم بتقع مي في بركة مية متلجة، وكده المية بلت هدومها وهتسقع أسرع، وبتكتم صرختها علشان الوحش ما يسمعهاش. وأول ما بيمشي الوحش بتصرخ وبيكتمها شوقي ويقول يلا نتحرك بسرعة. وبيفتكر كمان ليلة افتتاح معرضه وأمه بتشجعه، لكن أبوه مش موجود علشان يشوف أعماله، لكن أمه بتطمنه إن هو هيحضر وبيخرج علشان يروق شوية. ولكن وهو بيصور باب معرضه بتعدي مي بالصدفة وتقول له أنت صورتني يالا، وبتطلب إن هو يحذف الصورة، وبيجر معاها كلام. وكان ده اليوم اللي اتعرف فيه على مي، وبياخدها للبيت وبتشوف اللوح اللي رسمها وبتعجبها جدا وتستغرب ان هي مش في معرض. ولما بنرجع للحاضر بيسأله عن خبرة شوقي في الوحوش، لكن هو ما واجهش وحش زي ده قبل كده. وبيتجهوا للساحل، لكن كمان بيحاول يخليهم يروحوا ناحية المبنى اللي شافه من الطيارة، لكن محدش غيره شافه وبيروحوا ممتعضين. لكن بعد فترة بيزمزقوا لان هما ما شافوش المبنى اللي هو شافه، وبيرجحوا ان ده مجرد خيال عنه. وبتشوف منال ضوء من بعيد وبتقترح ان هم يروحوا للضوء ده لان هو حاجة ملموسة شايفينها، لكن كمال بيرفض ويقول لهم المكان قريب، وبيصمم ان هو يروح حتى لو سابه. بالتالي شوقي بيقول له روح يا كمال، واللي يوصل الاول يساعد التاني. وبيفترقوا، كمال يروح ناحية المكان اللي هو شافه وهما هيروحوا ناحية النور. وفي مقر مونارك الدكتورة برايز بتقول لنيفين ان هي رصدت اشاعات جاما نووية ومصدرها تحت الارض في ألاسكا، واخر مرة رصدوا اشاعات زي كده كانت قبل ظهور جودزيلا عند الكوبري. وبدأ يسمع كمال أصوات وهلاوس وإزازة المية بتاعته بتتجمد. أما مي بدأ الصقيع يتغلغل جوه جسمها وبدأت تتحرك بالعافية وجالها هلاوس برضه، وخلاص جسم كمان مش قادر يشيله من على الأرض وبيقع. لكن شوقي ومنال بيتفاجئوا إن هما رجعوا لنفس الخيمة وكأنهم مشيوا في دواير وبيرجعوا لنفس المكان. وشوقي بيقول لمنال ده بسبب الوحش هو اللي بيتلاعب بعقلنا، وبتقع منهم منى، لكن منال بتصر إن هي مش هتسيبها وبيقعدوها في الخيمة ويولعوا النار علشان يدفوها. ومي بتقول لمنال لو حصل لي حاجة بلغي أختي ليلى. وبيقول لها شوقي لازم نشعل النار أكتر عن طريق حرق الأوراق اللي كانت في شنطة أبوكي بكل أسرارها بقى. ومنال بتقول له ولع براحتك، لكن فجأة الأرض بتتحرك وبيقول لهم شوقي يلا نخلع من هنا. وبيظهر الوحش من تحت الأرض وبيبتلع الخيمة بالنار، لكن شوقي بيقول لهم جات لي فكرة عبقرية. أما في مقر مونارك المديرة نيفين بتعمل اجتماع علشان يناقشوا قصة القرايات الأرضية لإشعاعات جاما، وتامر بيزعق فيهم ويقول لهم ما نقدرش نتجاهل ملفات وحيد الرؤى، وشوقي هناك دلوقتي في ألاسكا ومعاه الملفات أكيد يعرف حاجة إحنا ما نعرفهاش. وبيفكرهم بالهدف أصلا من مونارك إن هم يحذروا الناس قبل الهجمات اللي بتحصل علشان محدش يفقد عزيز عليه. أما كمال بدأ يهلوس بابوه هشام وبدأ يشوف هيش قلم الرصاص، وبيمشي ورا الهيش المرمي على الأرض لحد ما بيوصل للمبنى اللي شافه من الطيارة. وبيتخيل أبوه حضر المعرض فعلا ويقول إن هو فخور بيه وبالمعرض اللي عجب الناس كلها. وبيدخل المكان وبيلاقي هيش القلم الرصاص وجهاز اتصال، وبيكتشف شوقي إن الوحش بينجذب ناحية النار ودمر الطيارة لأن هو حس بحرارة المحرك. بالتالي بيقرر يجذبه بأكبر قوة حرارية عن طريق وقود الطيارة اللي معاه علشان يديهم الفرصة إن هم يهربوا ناحية الساحل من غير ما يطاردهم. وبتشوف مي جثة دوكو، لكن منال بتطمنها إن هم هينجوا، لكن مي بتقول لها لو مت خلي شوقي يموت معاي. وبيرش شوقي جثة دوكو بالوقود علشان نولع فيها، لكن بيظهر فجأة الوحش ويقول وبتطلع تجري مي ومنال وبيصرخ شوقي علشان يبعد الوحش عنهم، لكن مفيش جدوى. وبتشوف منال طيارة وتطلع تجري عليها وبتقع مي وبيجي الوحش ناحيتها ويضرب جليد من بقه، لكن مي بتتحامل في الشنطة واللابتوب. ويقرر شوقي يولع في الوقود وينفجر ويطير شوقي، والوحش بيسيب مي ويروح ناحية النار. وبتجري منال ومي ناحية الهليكوبتر، وبيفوق شوقي ويطلع يجري معاهم ناحية طيارة الهليكوبتر. وبيطلع ان اللي جايب الطيارة الهليكوبتر هو كمان، وبيطلع كلهم يجروا قبل ما يلحقهم الوحش، وبينجحوا فعلا ان هم يهربوا على اخر لحظة. لكن شوقي بيلاحظ وجود فجوة ارضية وسط الجليد طالع منها نور ضخم، لكنه بيلاقي اللابتوب بيتجمد تماما. ولما الهليكوبتر بتهبط بيلاقوا في استقبالهم تامر موظف مونارك، وبيقبضوا
عليهم ويحبسوهم في زنازين منفردة علشان يعرفوا ايه المعلومات اللي عندهم، لكن المؤسسة ما عندهاش اي معلومات كفاية ومش بيوصلوا لحاجة مع كمال ومنال ومي لانهم بالفعل مش عارفين اي حاجة. حتى شنطة وحيد رؤى ضاعت منهم بكل الملفات اللي جواها. بس اثناء التحقيق نوال بتشك ان هاكر زي مي ممكن تكون شالت نسخة احتياطية منها، رغم ان دي الحقيقة، لكن مي ما اعترفتش بده. ولانهم ما قدروش يطلعوا منهم بحاجة بيقرروا يطلقوا سراحهم ويراقبوهم من بعيد لحد ما يوصلوا لحاجة. لكن شوقي صديق جدهم وحيد رؤى وجدتهم كوكي مؤسسين شركة مونارك خبى عنهم اي معلومات عشان تكون دي ورقة ضغط في ايده يتفاوض بيها مع نيفين نائب مدير مؤسسة مونارك اللي يعرفها شوقي لان هو كان موظف سابق في المؤسسة، لكنهم حطوه تحت المراقبة لان هو ضد ان المؤسسة تقف تتفرج كده وما تساعدش في معارك الوحوش. وبيسأل نيفين في ظل كل معارك جودزيلا مع الوحوش التانية كان ايه اللي هيحصل لو جودزيلا خسرت، وبتحاول نيفين تعرف منه ايه اللي كان موجود في شنطة وحيد رؤى وايه اللي خلى شوقي يظهر دلوقتي تحديدا. وبيقول لها انا الوحيد اللي شايف وسط العميان وقررت ان انا اتخذ موقف واوقف الوحوش دي، لكنها بتهدده اما ان هو يجيب اللي في بطنه والا هتخفيه من على وش الارض. وبيبص للكاميرا ويكلم اللي بيراقب التحقيق ويقوله ان مارك فاشله مش من دلوقتي بس لكن من زمان. وبتستغرب نوال ازاي واحد عنده يجي 90 سنه يكون بالصحه دي، وبتستغرب اكتر ان هو راح لمكان وحش المؤسسه ما كانتش تعرف اصلا بوجوده. وتامر كمان بيستغرب لان ما عندوش معلومات. وبيرجع كمال ومنال ومي لسان فرانسيسكو اللي ظهور جودزيلا على الكوبري دمرها تماما ووقع الاتوبيس اللي كان فيه كل تلامذه منال. وبتنتشر هناك الملاجئ اللي تحت الارض لحمايتهم من الوحوش، والشرطه قفلت المدينه اللي اتدمرت تماما. ولما بتوصل منال لبيتها بتستقبلهم امها اللي بتتصدم لما عرفت ان كمال ابن هشام وان جوزها اتجوز عليها. واثناء ما كمال بيحاول يساعدها بتهب فيه وبيسيبوا منال وامها يتكلموا لوحدهم. وبنعرف ان منال كانت مدمره تماما بعد ما حادثه جودزيلا كانت السبب في ان كل تلاميذها يموتوا وانعزلت تماما عن العالم. وعشان كده امها كانت بتزن عليها تروح تدور في ماضي ابوها يمكن تخرج من حاله الحزن المسيطره عليها. وبتقرر منال تدخل المدينه المدمره المنطقه الحمراء علشان تدور على اي حاجه في مكتب ابوها القديم ممكن تفيدهم في ان هم يلاقوا هشام، رغم رفض امها التام لان الشرطه ممكن تقتلهم لانها تفتكرهم نباشين. لكنها بتسمع كلام منال وبتهربها في عربيه نقل وبترشي حراسه الامن. ولان الشرطه بتراقب كل اللي بيدخلوا لازم امها تسيبها وتخرج، ولو الشرطه لمحتهم جوه مش هتسمع عليهم. وبتقول لها هرجع لك الصبح يا ضنايا. وبيكتشفوا ان المدينه اتدمرت تماما. وبتبدا الذكريات تطارد منال اللي كان ليها صديقه كانها مش مظبوط يا وقبل ما تتحرك بالاتوبيس اللي وقع من فوق الكوبري كان ممكن تفضل مع صاحبتها لكنها سابتها وطلعت الاتوبيس. وفجاه بتلمحهم الشرطه وبيطلعوا يجروا وينزلوا الانفاق وبتنزل وراهم الشرطه، لكن بيظهر ان في ناس تحت وبتطاردهم الشرطه وده بيديهم فرصه ان هم يهربوا. والرهبه والخوف بيسيطروا على منال وتقول لهم ان احنا هنموت كلنا. وبيحاول كمال يطمنها لكن وسط صدمتها بتزعق فيه وكأنه ابوها هشام وبتقول له انت ليه سبتنا لوحدنا. بالتالي كمال مش عارف يرد عليها فبيروح يدور على مخرج. وبتحاول مي تطمنها لان منال حاسه انها دايما بتسيب اللي حواليها وتخذلهم، لكن ده ما حصلش لانها رفضت تهرب وتسيب مي متجمده لما قابلوا الوحش. وبيلاقي كمال مخرج عن طريق ان هو مشي ورا القطط وبيوصلوا للمبنى اللي فيه مكتب هشام. ولما بيوصلوا للمكتب بيلاقوا خريطه شبيهه لنفس الخريطه اللي كانت في مكتبه في طوكيو، لكن ما لقوش وراها اي خزنه. وبيطلعوا من ملفات وحيد رؤى خريطه مشابهه وبيحدد فيها كمال النقط المداريه وبأشعة الشمس بيحطها على الخريطه وبيظهر لهم خط سير هشام بدايه من سان فرانسيسكو ثم ألاسكا وبعدها موقع ما في افريقيا. وبترجع لامها في الميعاد وبيروحوا على البيت وبتصارحها منال ان هشام لسه عايش وكان شغال في مؤسسه مونا وبتقول لها انا هعرف مكان. وبتتصل مي بنوال وتقول لها انا هعمل كل اللي تطلبيه بس انا عايز ارجع حياتي. وبيتم نقل شوقي لمكان تاني. وفي الماضي اثناء حضور شوقي وكوكي لحفله منظمها وزاره الدفاع الاتنين بيرقصوا مع بعض وفي تلميح ان هما بيحبوا بعض واللي واقفه كده بيلاحظ ده، لكن بيستدعيهم وحيد رؤى لان صديق ليه في اليابان رصد قرايات لوجود وحش في اليابان. وبيقرروا يروحوا لكن شوقي بيفكروا ان في لجنه لمناقشه الميزانيه ولازم يحضروا، لكن كوكي هتروح مع وحيد وهتخلي شوقي يحضرها لوحده رغم رفض شوقي للفكره لانه بيحب كوكي وخايف عليها. ولما بيوصل وحيد وكوكي لليابان صديق وحيد صنع جهاز لمحاكاه اشعه جاما بحيث يتواصل مع الوحش بشكل ما عن طريق تبادل اشعه جاما وممكن
ممكن يستخدموا الجهاز ده كطعم لاستدراج الوحوش. وبيتصل على شوقي ويأكد له انه في وحش فعلا وهيستدعوه بكره الصبح وبيتمنى لو كان معاه. وده بيقلق شوقي جدا على كوكي وبيروح على بيت اللواء باكيتا ويقول له ان وحيد وكوكي في مهمة ميدانية ومحتاجينه معاه، لكنه بيقول له انا مش عبيط يا شوقي، انت عايز تختار وده حقك، وساعتها انا هختار وده حق، ولو انت اخترت صح هخليك تدير مونارك لوحدك زي ما انت عايز. اما في الحاضر واثناء ما بيتم نقل شوقي العربية بتقف وبتظهر نوال وتهاجم الحراس عشان تحرر شوقي لانها معتقدة ان هو هيقدر يوقف هجوم الوحش اللي جاي، لانها فقدت اختها قبل كده في هجوم للوحوش واقسمت انها مش هتسمح بهجوم تاني للوحوش، وبتقول له ان في ناس كتير زي جوه مونارك. بالتالي بيثق فيها وبياخدها ويروح على كمال ومنال لان هما اكيد عارفين ابوهم رايح فين بعد كده، وهو معتقد ان ابوهم بيسعى ان هو يوقف الهجوم الجاي. بالتالي شوقي عنده نفس هدف هشام ان هو يوقف الوحوش. واثناء ما نيفين وتامر في مكتب هشام بيحاول يعرف هما ليه طردوا هشام من المؤسسة، وبتقول له لان هو كان بيحرك الاقمار الصناعية علشان يرصد اشاعات جامة على الارض وما كانش المفروض ان هو يرصد الحاجات دي. وبيكتشف تامر ثقوب مطرح ما هشام كان معلق خريطته، بالتالي بيكتشف ان دي اماكن محطات رصد خاصة لمونارك، ولما بيتتبعوا مسارها بيرجح تامر ان مكانه دلوقتي في افريقيا، وهيتأكدوا من ده لما يسحبوا سجلات القمر الصناعي اللي حركها هشام قبل ما يسيب المؤسسة. واثناء ما هما في الطريق للموقع بتسأل مي نوال هرجع لحياتي امتى، وبتأكد لها نوال ان بعد ما نخلص المهمة دي هترجعي لحياتك عادي. وبيوصلوا للموقع المتحدد على الخريطة لكن مفيش دليل تاني خلاص ولازم يدوروا في المكان بنفسه، وفجأة بيلاقوا هشام لسه عايش وما ماتش. اما في الماضي وحيد وكوكي بيشغلوا جهاز ويستنوا ظهور الوحش، لكن بيتفاجئوا لما بيلاقوا شوقي قرر يجي لهم وما حضرش اجتماع الميزانية. ولما بيقعد مع كوكي بتلمح له ان هي بتحبه، لكن العلاقة دي ممكن تبوظ مشروع مونارك من الاساس، والمشروع ده بالنسبة لها هو حياتها. لكن فجأة صوت الجهاز بيتكتم ويترمي عليه وبتظهر جودزيلا، وبيكتشفوا ان هي ما ماتتش لما فرقعوا فيها القنبلة النووية. وبيرجعوا على المكتب وبيقنعهم شوقي ان هم يبلغوا اللواء باكيتا ان جودزيلا ما ماتتش، لكن لما بيدخلوا المكتب بيكتشفوا ان اللواء باكيتا حط واحد تاني يدير مؤسسة مونارك مكان، لانه لما مشي ورا كوكي ادرك ان حبه ليها هيبوظ كل قراراته، بالتالي ما يقدرش يثق فيه. اما في الحاضر بعد ما لقوا هشام عايش كمال ومنال بيبيبوله وهو كمان بيبيبي لهم، لكن شوقي بيشوف جهاز شبه الجهاز اللي شافه زمان في اليابان ويدرك ان هشام بيقول لهم ابعدوا هو مش بيبيبي لهم. وبيركب هشام العربية بسرعة ويتحرك وشوقي بيقول لهم يلا نفلسع بسرعة من هنا، لكن بيوصل لهم تامر وجنود مونارك في هليكوبتر، بس فجأة الارض بتتزلزل من تحته وكأنهم على ظهر وحش ضخم على وشك ان هو يقوم من رقدته، والارض بتتسحب كلها من تحتهم ويطيروا كلهم هم والعربية بتاعتهم لحد ما وصلوا الارض والعربية خلاص هتسحقهم، وبينقذ كمال مي من العربية على اخر لحظة. وفجأة بتظهر قدامهم راس ضخم، راس جودزيلا اللي بتفتح عينيها وتبص لهم وتقوم من رقدتها وتوقع الهليكوبتر وتطلق زئير مرعب وكأنها بتقول لهم صحتوني ليه يا ولاد. واثناء ما هي ماشية بديلها بتهوشهم كده هي رزالة علشان صحوه وتسيبهم وتمشي. وبيدور شوقي على جثث اللي وقعوا من الهليكوبتر لكن ما لقاش اي حاجة، وبيقرر شوقي يتتبع وجهة جودزيلا قبل المونارك، وبتقول له منال احنا مش هنقدر نوقف جودزيلا، لكنها فاهمة غلط لان شوقي عايز يساعد جودزيلا مش عايز يوقف، لكن هما ملهمش دعوة يابا بالليلة دي كلها، هما هيدوروا على ابوهم وبس. بالتالي بيفترقوا وبتتغير منال من ناحية ابوها وترجح ان ابوها مهربش، هو كان بيبعد جودزيلا عنه، ورغم ثقتهم في مي الا انها بتصارحهم ان هي بعتهم لمونارك وقالت لهم على مكانهم، لان مونارك وعدتها انها تخلصها من كل الجرائم اللي ارتكبتها في الماضي وهترجعها لعيلتها الحقيقية لانها اصلا كانت عايشة في طوكيو هربان. وده بيغضب منال منها جدا وبتسيبها وتمشي، وبتشتري لهم تذاكر درجة اولى علشان يرجعوا لبيوتهم مع عدم فهم تام لابوهم هشام هل هو هرب وسابهم وقت ظهور جودزيلا ولا هو اللي صحاها اصلا قصد. بس ظهور جودزيلا كان سبب انها تخبط الهليكوبتر بتاع تامر ويموت كل اللي معاه، بس هو فضل عايش.
تعيش. واثناء ما منال مستنيه مي بتتوغوش لانها راحت الحمام وما رجعتش، ولما بتروح تدور عليها في الحمام بتلاقي جاكيتتها وتليفونها، وده لان مي اتخطفت من شركه AET، شركه تقنيه قدمت لها وظيفه عن طريق برنت، وكان مشروع من مشاريعها هو شفره عرفت بطريقتها ان الشفره دي مستخدمه في وحده شبكات عصبيه، وبتحاول تطلب من بريندا انها تنقلها للقسم ده، لكن بريندا بتقول لها يا اختي اثبتي نفسك الاول، مش كل واحد هتعجبه وظيفه هياخدها. وبتعرف بطريقتها ان هما بيستخدموا الشفره في اختبارات مشبوهه على مجموعه من القرود علشان يقدروا يتحكموا فيها، ولانها ما قدرتش تقبل بده وهي في الاساس هاكر، بالتالي بتوقع لهم السيستم كله وتجيب ظرف وتضيع الشغل اللي مصروف عليه ملايين وتلم هدومها وتهرب على اليابان لحد ما قابلت كمال. اما تامر بيظهر في المطار وبتفتكر منال ان هو خطف مي وتفور عليه، لكنه بيقول لها انا يومي كان مبقع ما تخلينيش اعوصي، وبيصارحهم تامر ان هو كان بيجري ورا شوقي مش عايز منهم حاجه اصلا، وبيحكي لهم انه استفاد جدا من ابوهم هشام اللي كان عبقري بشكل مدهش وبيندهش ان هو كان هنا اصلا. وبتفترض منال ان ابوها اللي صح جودزيلا، لكن تامر بيقول لها هو قضى حياته بمحاوله ان هو يمنع اليوم اللي ظهرت فيه جودزيلا، بالتالي هو اكيد بيحاول يمنع يوم تاني زي ده. وبتعرض عليه منال ان هو يساعدها في انها تلاقي مي وهما يساعدوه في ان هو يلاقي شوقي، لكن بياخدها كمال على جنب ويقول لها احنا ايه اللي ورطنا معاه اصلا، ما يمكن مي مش عايزه تشوفنا اصلا. ده غير ان كمال خلاص فقد الامل في ان هو يفهم ابوه بيعمل ايه وليه سابهم، لكنها بتقنعه ان هم يدوروا على مي. ونيفين بتتصل بتامر ويقول لها ان الفريق كله مات وجودزيلا ظهرت في الجزائر، وبتقول له هبعت لك فريق يجيبك، لكنه عايز يساعد كمال ومنال، وبيطلب ان هي تساعده لكنها بترفض وبتفصله عن الشغل. بالتالي بيصارحها بقى ان اسلوبها الزباله ده في التعامل هو اللي خلى شوقي يلاقي جودزيلا بدل ما هم اللي كانوا هيلاقوها. واثناء ما دكتوره باريس بتلاقي نشاطات اشعه جاما في مركز تابع لمونارك في الاسكا قرب السطح اللي شافه شوقي، لان القرايات هناك قويه جدا، لكن اثناء ما بتروح الحمام بيظهر شوقي ويسيطر بشكل كامل على المركز، ويخير اللي شغالين هناك يا اما يمشوا او يساعدوه في ان هو يعمل الصح، والصح ده ان هو ياخد كل المفرقعات اللي في المركز وكل الانابل. انا بدات اشك في شوقي نفسه، لكن باريس بتشوفهم وتهرب وتبلغ نيفين ان في فرقه مسلحه سيطرت على المركز، وبتبدا تقلق نيفين شكلها عارفه اللي في دماغ شوقي، ولان مي قالت لها اتصلي باختي لو حصل لي حاجه، بتدي الرقم لتامر علشان يدور على اختها. وبيصارحهم تامر ان مي ما اسمهاش اساسا مي، اسمها خوخ، وبيروح معاهم لمكان اختها، وطبعا مش بيقولوا لعيلتها الحقيقه، هم بس كانوا عايزين يعرفوا هي هناك في البيت ولا لا، لكن ما لقوهاش هناك. لكن تامر بيشك في اخت مي اللي خرجت من البيت اول ما خرجوا ومشوا وراها على طول، لكنها بتهرب منهم، بس فجاه بتظهر لهم ومعاها زنبوق وبتقول لهم والله لا بتحكوا. ولما بيحكي لها كمال عن مي بتعرف ان هو يعرفها، بالتالي بتطمن له وتقول لهم على اللي حصل وعلى شركه AET اللي بتطارد مي، وبيطمنوها ان هم هيلاقوها. واثناء ما بتوبخها بريندا لانها حذفت ملفات تقدر بملايين الدولارات، لكن مي عارفه كويس تعاون الشركه مع والت اللي هيصنع جودزيلا الآلية رئيس شركه ايبكس، واللي اكيد عنده نسخه من الملفات دي، وبتستغرب بريندا انها عارفه كل ده. وبيوصل تامر وكمال ومنال للشركه، لكن علشان يدخلوا بيتصرف تامر ويبعت انذار لكل اللي موجودين في سياتل بوجود وحش ضخم علشان يروحوا كلهم للملاجئ على غرار الانذار اللي موجود في طوكيو. وبتعرف نيفين ان تامر اللي ورا الرساله دي، لكن بتعرف بريندا ان في حاجه غلط، لان لو في وحش فعلا كان جالها التحذير قبل الناس دي كلها. وبيتضح ان بريندا عايزه مي تتجسس على كمال ومنال وتبلغها باماكن اي وحش يقابلوه، بالتالي هي شركه تقنيه بس اهتمامها بيشمل الوحوش، لان التجارب اللي تمت على القردة استفادوا منها في السيطره على الوحوش ويكون سلاح في ايديهم. لكن مي بترفض ده وبتطفش منال وكمال علشان يبعدوا عنها، وتقول لهم انا مش عايزه اكون معاكم من الاساس. ولما بيخرجوا بتخطفهم نيفين وتقول لهم انا مش فاضيه اللعب العيال ده، شوقي بيخطط لحاجه وهيبقلشنا كلنا. لكن منال بتعرض عليها انها توديها لشوقي مقابل انقاذ مي، بالتالي بتروح نيفين لبريندا وبتخليها تسيب مي، وده يعني ان في تعاون خفي ما بين ايبكس ومونارك. وبتقرر مي تروح معاهم علشان يدوروا على شوقي، وبتعلن نيفين عن نظام التحذير المسبق اللي صنعته مونارك، وتطمن الناس ان الشركه شغاله لمصلحه المجتمع. وبيطلع شوقي على سطح الاسكا يفخخ الحفره بالكامل، اللي غالبا الحفره دي بتودي للارض المجوفه اللي هي المصدر الاساسي للوحوش، وبيبدا
يفرقع الصدع كله وكأنه عمل كده قبل كده وعارف اللي هيحصل، وهو بيصرخ ويقول انا الصح، لان بالفرقعة دي قفل الحفرة للأبد. وبنرجع للماضي وبيبدأ كوكي وحيد يتقربوا من بعض اكتر تحت عين شوقي اللي لسه في الحاضر فاكر كل حاجة حصلت في الماضي، وعائد العزم خلاص في الحاضر ان هو يقفل كل الحفر العملاق، ورايح على كازاخستان عند المصنع اللي وقعت فيه كوكي ومات. وفي الماضي القائد هاشتكها قائد موناركي جديد بيوبخهم لان مفيش وحوش دلوهم عليها خالص. طب ليه بتبلع مونارك كل الفلوس دي طالما في المقابل ما بتدهمش وحوش يفرقعوها؟ وطبقا لتحريات المباحث لقوا حاجة مثيرة للشك اتجاه كوكي لانها يابانية، لكن وحيد بيقول انا هشتكك ويحاول يضرب. بالتالي بينقلهم في اوضه حقيرة في الابو، وبيغضب وحيد جدا ويفسي غضبه في الحيطة المسكينة، وبيحاول شوقي يقنعهم ان هم يدلوا اللواء باكيتا على جودزيلا وده هيحل كل حاجة، لكن كوكي بترفض لانهم هيحاولوا يقتلوها بقنبلة اقوى. وهنا بتتضارب الاراء وبيطلب منهم شوقي خريطة من وحي كل اللي واجهوه في حياتهم وكل المعلومات عن الوحوش ومكان رقدتها وكمان مكان ظهورها من ساعة ما غرقت سفينة لوتون، وقدامهم 3 ايام بس علشان يعملوه. وبتبدأ كوكي تصنف اماكن ظهور الوحوش حسب درجة مصداقيتها من الخريطة اللي رسمها وحيد رؤى، لان الخريطة والاماكن كبيرة جدا وكتيرة جدا، لكنها بتقنعه ان هم يعتمدوا على الاماكن المؤكدة لظهور الوحوش لان لازم ياخدوا باكيتا على قد عقل. وبتبان الكيمياء ما بين وحيد وكوكي وقد ايه هم متفاهمين وقريبين من بعض اثناء مراقبة شوقي ليهم، وادرك ان هو خلاص فرصته مع كوكي انتهت. لكن بعد تصغير الخريطة وتأييفها وتبسيطها بيفضل سؤال واحد، ازاي الوحوش دي بتظهر فجأة وتختفي فجأة؟ وبيلاحظ وحيد ان في نملة بتدخل من ثقب موجود جوه الخريطة وبتجيله فكرة جنونية. اما في الحاضر تامر بياخد كمال ومنال وميل لمكتب مونارك ويحكي لهم عن وحيد رؤى جده اللي اتجنن بنظريات الانتقال الآني والثقوب الدودية بعد ما ماتت كوكي، واعتبروه مجنون خلاص ورايحة منه. وبيتأكدوا من تامر ان كل الاماكن اللي راحها هشام ظهر فيها ارتفاعات لأشعاعات جاما، ومش عارفين هشام بيتنبأ بالاماكن دي ولا هو ماشي ورا الاماكن دي. ونيفين بتقول لهم ان الحفرة اللي قفلها شوقي فتحت حفر تانية كتيرة رصدوها عن طريق رصد اشعاعات كامل، لكن الاشعاعات انخفضت بشكل شبه كامل، وده قد يعني ان في وحوش في المناطق دي، وعلشان كده لازم يوقفوا شوقي قبل فوات الاوان. فبتطلب من منال ان هم يفتكروا خريطة هشام اللي خدها منهم شوقي ويتوقعوا المكان اللي رايح. ولما بيوصل شوقي للمصنع بيكتشف ان هم حاطين لفتاية فوقيها زيتونة، وبيعتقد ان هم عاملين ده لاحتواء الوحوش. وبياخدهم تامر للأوضة اللي اترسمت فيها اول خريطة للوحوش اللي شبه نفس الخريطة اللي ماشي عليها هشام، واللي قريبة من كل قرايات اشعة جاما اللي رصدوها مؤخرا. الماضي مرتبط بالحاضر وكأنه كون موازي، بس شوقي راجل عسكري تقليدي تفكيره مش زي هشام. وبتلاقي منال ورقة بتوقيع شوقي مذكور فيها ان كوكي مفقودة ومش متأكدين اساسا انها ماتت. بالتالي بيرجح تامر ان شوقي راح هناك لانهم برضو رصدوا اشاعات هناك في المكان اللي اختفت فيه كوكي. ومنال من كلامها مع شوقي كانت متخيلة ان هو هيقول لها ان هو جدها من كتر ما اتكلم عن كوكي، بس لان كازاخستان خارج نطاق عملياتهم بتبعت نيفين معاهم فرقة صغيرة للموقف، لكنهم بيرفضوا يستخدموا العنف لان شوقي ساعتها هيرد بعنف لان معاه نوال وفرقة مسلحة وهم هيقدروا يتكلموا معاه لان هو بيعتبرهم عيلته الوحيدة في العالم ده. وبيوصلوا للموقع وبيلاقوا زنقور اكيد دخل منه شوقي لان عليه اثار تفكير حديثة، وبيدخلوا من الزنقور. هو في الماضي بيروح وحيد لكوكي ويقول لها نظريته ان الوحوش عايشة تحت الارض في مكان اكبر بكتير من فوق الارض، علشان كده بينتقلوا من مكان للتاني من غير ما نشوفهم وكأنهم في عالم تاني موازي لكن اكبر بكتير من عالمنا ده. لكنه فجأة بيسمع صوت عيل صغير وبيكتشف ان كوكي ام لطفل اسمه هشام، وكان ده سبب تحريات المباحث اللي اتكلم عنها القائد هاشتكها. وبيطمنها وحيد ان هي مش لوحدها وهو مش فارق معاه ان ليها ابن مش ابنه وهيكون معاها وفي ظهرها. وبيروح شوقي على لواء باكيتا قبل ما يدخل لنائب الرئيس ويقول له عايزك على جنب يا اسطى، لكن باكيتا بيقول له انت ضيعت فرصتك خلاص يا ابني، كمان هاشتكي هبعت لي تقرير ما فيهوش حاجه تخليني اكمل تمويل مشروع مونا. لكنه بيقول له الخريطه دي اسقاطات على كل المواقع المحتمله للوحوش
الوحوش، لكن باكيتا ما بيصدقوش وواثق اكتر في هاشتكها. لكن شوقي بيفقع هاشتكها زومبا كبير ويقول له التقرير اللي قدمه لك هاشتكها ده هو لأغراض شخصية، وعلشان يجذب انتباهه اكتر بيقول له شوقي جودزيلا لسه عايشة يا اسطى، وبيندهش باكيتا ويقلق. انت متأكد يا ابني؟ هو بيقول له شوقي ورحمة امي شفتها بعينيا اللي هياكلهم الدود، لكنه برضه بيأكد له ان هاشتكها ملوش علاقة بالشغل ده. الخريطة دي خلاصة تفاني واخلاص الدكتورة كوكي ووحيد، وبيأكد عليه ان هو يضمن وجودهم في مونا. وبيظهر هاشتكها وبيقول له شوقي حبيبي يا اسطى. وفي الحاضر بيكتشف تامر ان مستويات الاشعه ضئيله جدا، بالتالي اكيد في وحش في المكان بيمتصها. وبيوصلوا للمكان اللي الحشرات فيه اتلمت على كوكي وسحبتها، وبيلاقوا حفرة عميقة بيرجح تامر ان هي بوابة للعالم السفلي اللي كان بيقول عليه وحيد. وبيلاقوا حواليها قنابل موقوتة، لكن بتظهر منال وترفعها وتطلب منال تكلم شوقي، وبيظلها شوقي يقول انا هتكلم بس مع منال لوحدنا، لانها الوحيدة اللي بصت في عين جودزيلا وعرفت انها مش مجرد وحش بلا عقل. وبيأكد لها ان مهم جودزيلا انها تحافظ على وجود الوحوش في عالمهم وتمنعهم من دخول عالمنا. وبيأكد لها ان هو بنفسه راح للعالم ده وان ليه وجود فعلا، وده اكيد بيفسر ليه صحته حلوة وهو في سن ال90، لان اكيد الزمن هناك ليه حسابات مختلفة. لكن محدش صدقه في مونارك واعتبروه مجنون، حتى ابوها هشام في البداية ما صدقهوش، بالتالي هو قرر ان هو يقفل كل البوابات حتى لو على جثته، لانه زهق من فرجة مونارك من بعيد وقرر يتدخل بنفسه علشان كمان يصلح اخطاء الماضي، لان هو كان المفروض يحميها، يحمي كوكي حتى لو اللي بيعمله ده مش هيعجب كوكي لو كانت عايشة. وبتحاول منال تقنعه ان هو ما يفرقعش البوابات، لكنه خلاص خد القرار وفعل القنابل. لكن بتحصل هزة ارضية وبتجري مي علشان تجيب منال، لكن طوبة بتقع على قفاها وبتجري منال علشان تلحقها، لكن مي بتقع في الحفرة العميقة وبتظهر حشرة ضخمة من الحفرة وخلاص هتلتهم منال، وكمال متمسمر في مكانه زي اللطخ والمكان بينهار، وبترجع الحشرة وبيحاول شوقي يشد منال لكنه بيقع معاها جوه الحفرة وبتتفرقع القنابل ويتفرقع المكان كله بالحفرة. بس بتقدر نوال تنقذ تامر وبينجو كمال بأعجوبة، ونيفين بتحاول تقنعه يعتبر أخته ماتت خلاص ويعيش حياته بقى، رغم ان هو مش متقبل الفكرة. حتى تامر صعبان عليه ده، وبيصحى شوقي يلاقي نفسه في مكان عجيب وجنب منه مايل. أول ما فاقت بتلاقي الأرض بتنور بحاجات بنكية أشبه بالكهرباء، وبيلاقيها شوقي وينقذها في آخر لحظة من الشحنات الشبه كهربائية دي. شكلها هيبقى ليها دخل في تحول لون جودزيلا للبينك في جودزيلا اكس كون، لكنه بيوعد ماي ان هم هيلاقوا منال وهيقدر يخرجهم من هنا، لان هو كان هنا قبل كده وبيحكي لها تاريخه انهم في الماضي بعد ما فقدوا كوكي بقى هو وحيد من واجبهم دلوقتي يرعوا ابنها هشام. وبيحاول شوقي يتقرب منه وبيديله سكينة الحظ بتاعته، يمكن دي تعوض غيابه بسبب انشغال وحيد وشوقي بمونارك والوحوش. وشوقي على وشك ان هو يطلع في مهمة الساعة الرملية علشان دي تكون اول رحلة هيعملها الجيش للارض المجوفة ارض الوحوش، وبيبقى اللواء باكيتا باللي حققوه وبيشعر بالفخر بشوقي لانه كان السبب ان هم يسبقوا الروس للارض المجوفة عن طريق صدع موجود في تكساس سنة 1962، وهيقدروا يعبروا عن طريق جهاز صنعه وحيد وصديقه العالم سوزوكي، عبارة عن مركبة متركبة في الجهاز اللي اخترعه سوزوكي علشان يجذب لهم وحش وينزلوا سوا مع الوحش سونفاسي علشان يقدروا يعبروا من البوابة لأرض الوحوش. وكأن الوحوش دي هي المفتاح للبوابات دي، وبالفعل بيقدروا يجذبوا وحش وبتنطلق المركبة. بس في حاجة حصلت مش مفهومة، بيحصل خلل في الجاذبية بيزعزع الزحليقة اللي كانت متوصلة بيها المركبة، وبتحصل دوامة بتبتلع أي حاجة وسط جهل تام من وحيد وسوزوكي. ايه اللي بيحصل؟ وبتحصل فرقعة كبيرة وسط ما باكيتا بيقول يا ليلة سخة ولا، وبيجري باكيتا على وحيد ويقول له انت هببت ايه، ووحيد بيقول له مش عارف. اما شوقي وفريقه بينزلوا فعلا ورا الوحش وسط خلل تام للمكان اللي هم موجود فيه، وبيقعوا في ارض شبه الخرابة وفيها انوار غريبة، وطبعا بيحاولوا يتواصلوا مع حد لكن بلا جدوى، وبيستكشفوا المكان لكن بيهاجمهم الوحش وكذلك الشحنات الكهربائية الغير مفهومة، وبيدخل تاني الوحش في الصدر ويسحب ورا شوقي
اللي فجأة بيلاقي نفسه في مكان ما على أرض البشر مع لغز غريب ازاي قدر يدخل الصدع بدون مركبة ويفضل عايش. وخلاص دلوقتي هشام فقد أمه وفقد كمان عمه شوقي، وده خلاص أثر بشكل كامل على وحيد لأنه هو فقد مراته وفقد صديقه، وبقى كل همه يعرف سبب للي حصل عند الصدع ويلاقي طريقة يرجع بيها شوقي. ولأن المهمة دي فقدوا فيها أرواح الجنود ووحيد ما قدرش يعرف سبب اللي حصل، وزارة الدفاع بتوقف تمويل مشروع مونر لأنهم اعتبروا خلاص نظرية وحيد وعالم الوحوش دي نظرية مجنونة ومش هيبحثوا فيها طالما هتكلفهم أرواح الناس. وبيبان قد إيه باكيتا متضايق على موت شوقي لأنه كان صديقه هو كمان، وبينصح وحيد ينسى اللي حصل ويرعى هشام لأنه هو فقد أمه وعمه، بلاش يفقد أبوه كمان. ومونارك بتلاقي شوقي جنب الصدع اللي دخل منه وبيحطوه تحت الرعاية الصحية علشان يدرسوا اللي حصل فيه، وهو على صرخة واحدة أنا شوقي وعايز أكلم وحيد رؤى، وبيعتدي على ممرضة منهم ويهدد كل الناس يجيبولي وحيد رؤى يا أقتلها. وبيظهر واحد بيقول له إن وحيد رؤى مات وإنك غبت لمدة 20 سنة يا عمي شوقي. وبيكتشف شوقي إن اللي قدامه ده هو هشام اللي كان لسه سايبه عيل صغير وعقله خلاص مش قادر يستوعب الفكرة وبيتصدم تماما. ومن هنا كانت بداية علاقة هشام بأم كمال، وبيروح علشان يتكلم مع شوقي وبيحكي له شوقي اللي حصل والعالم التاني اللي شافه، وبيقول له ده إرثك يا هشام ولازم تكمل شغل أبوك، لكنه بيرفض ده لأن بالنسبة له كلهم سابوه خلاص، فقد عيلته كلها بما فيهم شوقي وحزن عليهم خلاص، وخلاص كده انقطعت علاقته بيه وعلاقته بالعيلة دي. وبالنسبة له هو مشروع مونارك هو اللي أخل التوازن ما بين البشر والوحوش اللي فضلوا عايشين سوا في التوازن ده بقالهم سنين. وخلاص مونارك هترميه في دار مسنين تحت الرقابة المشددة عشان يتأكدوا إن كان جاسوس ولا لا، وعلشان يتأكدوا برضو في خطر منه ولا لا. وبعد ما فقد شوقي كل اللي يعرفهم وفشل في مهمته إن هو يحمي وحيد وكوكي أو حتى يحمي مونارك، فقد الشغف واستسلم للأدوية وعاش حياته خلاص في دار المسنين لحد ما شاف هجوم جودزيلا على التلفزيون، وهنا قرر إن هو يهرب ويتخذ موقف ويوقف الأدوية اللي كان بياخدها. أما في الحاضر جوه مقر مونارك أثناء بحثهم عن إشاعات جامة اللي ضربت في كل مكان، الدكتورة برايس بتكتشف إن واحد من الإشاعات دي ثابت ومستقر وكأنه رسالة من مكان ما، وبيقدر كمال يلاقي أبوه هشام، لكن خلاص كمال متأكد إن أبوه سابهم عن عمد ورماهم وسط الصحراء، وده بيخليه غاضب جدا منه لأن بالنسبة لكمال منال ماتت بسبب أبوهم لأنهم حاولوا يدوروا عليه، لكن الخبر بينزل كالصاعقة على هشام ويقول له لا يا ابني ده مش حقيقي، قول لي إن ده مش حقيقي. لكن كمال بيقول له هي دي الحقيقة، لولاك أنت كان زمان منال لسه عايش تقدر تنكر، بس هي دي لعنة عيلة رو. كلهم بيجروا ورا الوحوش ويسيبوا عائلته، وأخيرا بتصحى منال بعد ما اتخبطت في نافوخها وفقدت الوعي، لكنها بتلاقي حواليها خنزير بري متوحش بيحاول الأول يحدد هي مين وبتعمل ايه في منطقتي، وهي بتحاول تبعد عنه لكنه بكده بيقرر ان هي فريسة وبيجري وراها وخلاص كان هيسفلتها بالارض، لكن بينضرب عليه سهم وبيجري، وبتظهر جدتها كوكي بنفس هيئتها ما اتغيرتش البتة، وبتندهش منال جدا لدرجة انها مش عارفة تقول لها يا كوكي ولا يا تيتا، وكوكي فاكرة ان هي من فرقة الانقاذ ومعاهم وحيد وشوقي، لكن منال بتقول لها لازم نلاقي الاتنين اللي وقعوا معايا، وبتطمنها كوكي ان هما هيلاقوهم، وبتأكد لها ان فريق الانقاذ هيتتبع الاشارة اللي هي بتبعتها عن طريق الجهاز ولازم يروحوا للجهاز عشان يلاقوهم. وبتفهم من منال ان هما لا فريق انقاذ ولا نيلة، واخيرا بتلاقي مي. اما شوقي مستخبي لان هو مش عايز كوكي تشوفه كده وهو عجوز، وعلشان يخفف عليها الصدمة وبيقول لها انا شوقي يا كوكي، وبيسألها انت هنا من امتى، وبتقول له ان هنا من 57 يوم بس، بالتالي في المكان اللي وقعت فيه اليوم في المكان ده بسنة على الارض، يعني فات عليها 56 سنة، والمكان اللي وقع فيه شوقي الاسبوع فيه بحوالي 20 سنة على الارض. وبترجح كوكي ان ده بسبب تشوه الجاذبية اللي بيسبب انحناء الزمان والمكان. واخيرا بيظهر لها شوقي والاتنين بيبكوا، كوكي بتبكي من الصدمة لان حياتها ضاعت منها، وشوقي بيبكي من الفرحة لانه اخيرا لقاها
لها بعد كل السنين دي، وبتسأل على وحيد لكنه بيقول لها ان هو مات يا كوكي، مات من زمان. والصدمة بتخلي كوكي تنهار ومش مصدقة، عقلها مش قادر يستوعب، وبتسأل على هشام ابنها، ومنال بتقول لها هو بخير يا تيتا. اما فوق الارض تامر بيتكلم مع نيفين علشان يتتبعوا الاشارة لان في حد بيستغيث بيهم، لكنها مش فارق معاها يابا الكلام ده، لان مونارك دلوقتي بتستعد تحسبا لظهور اي وحش في المناطق المنتشرة فيها اشاعات جامة. وبتقول لتامر يا تقعد يا تغور من وشي، مش ناقصاك وتشوف لك شغلانة تانية وتسيب منى. اما كمال بيحاول يفهم ليه ابوه سابهم، وبيقول له هشام انا كنت بحاول افتح صدر للعالم بتاع الوحوش عشان اثبت وجود عالم الوحوش، لان هو قرر يستكمل شغل وحيد رؤى، بس بكده استكمل لعنة عيلة رؤى اللي بتخليهم يسيبوا عائلاتهم ويجروا ورا الوحوش املا في ايجاد وسيلة ما علشان ينقذوا العالم كله، وفي المقابل برضه ينقذوا عائلاتهم من هجوم زي هجوم جودزيلا اللي حصل قبل كده عند الكوبري. لكن هنا بيتعارض طريق الاتنين، كمان مش همه الا عيلته، لكن من وجهة نظر هشام لو انقذ العالم عن طريق ايجاد لغز وسر التعايش مع الوحوش هيبقى بينقذ العالم وبينقذ عيلته برضه، وبيحاول يخلي كمال ينضم ليه، لكن كمال بيرفض لان هو مش همه الا مناله وعيلته بس، وبيسيبه ويمشي. وبيحاول كمال يتخيل الخريطة اللي كانوا ماشيين عليها علشان يوصل لسطح، لكن بيظهر له تامر بعد ما ساب منى ومعاه صور رسائل الاستغاثة، لكن كمال مش فاهم منها حاجة. بالتالي بياخدوا بعضهم على هشام اللي كان بيتفرج على اخر رسالة من ابوه بالتبني قبل ما يموت، لان تامر معتقد ان منال واللي معاه هما اللي بيبعتوا الرسالة دي علشان حد يجي وينقذهم، لكن هشام مش واكل معاه الكلام ده، وبيقوله كمال ساعدني علشان نلاقي منال وانا هشاركك في رحلتك انك تلاقي سر التعايش مع الوحوش. لكن هشام بيقوله مونارك مش هتساعدنا في انقاذ حد، بس تامر بيقوله في مؤسسة تانية ممكن تساعد. اما في عالم الوحوش بيوصل شوقي وكوكي للجهاز اخير اللي صنعه سوزوكي علشان يجذب الوحوش، لكن كوكي عدلت عليه علشان تخليه يبعت رسالة استغاثة، لكن شوقي بيطلب منها انها تعدله تاني لوضعه الاصلي علشان يجذبوا بيه وحش، وبيبداوا ينقلوا الجهاز لنفس المكان اللي وقع فيه شوقي وفريقه. وفي الاثناء بتقول لهم كوكي ان هما دلوقتي في مكان ما بين عالم البشر وعالم الوحوش، والمكان ده سميته اكسس موندي. واخيرا بيوصلوا للمركبة اللي وقع بيها شوقي، وبيلاقيها لسه شغالة على حطة ايده، لان المركبة هنا بقالها كام اسبوع بس طبقا للنظام الزمني للمكان. واثناء ما بيوصلوا المركبتين بترفض كوكي ترجع معاهم عشان ما تظهرش تاني في حياة ابنها وتدمرها تاني، لكن منال بتقول لها لا يا تيتا انت هتيجي معانا علشان نوقف لعنة رؤى ونتلم تاني كأسرة مع بعضينا، لسه مهمتك ما انتهتش في عالم البشر. وبيركبوا المركبة وبيستعدوا لجذب وحش والرحيل، لكن بيتضح ان التنين المجنح جنبهم اصلا، وفي مؤشرات بتؤكد ان في وحش تاني كمان جاي من الصدع، ولانه تنين مجنح ورزل بيلف ويخبط المركبة بتيل، وبيتفصل السلك الرابط ما بين المركبة والجهاز فبيفصل، وده بيخلي الوحش اللي هيخش من الصدع يتراجع، فلازم يقوم شوقي ويربط الاسلاك لان مهمته هي حماية كوكي ومش مستعد يفشل تاني فيها. فبيطلع يوصل السلكين وسط قرب التنين المجنح، وبينجح ان هو يشغل الجهاز وسط صريخ التنين، لكن فجأة بيسمع صوت زي جودزيلا وبيقلق التنين لانها كده هتدخل المكان اللي بيعتبره منطقته. واول ما بتدخل جودزيلا من السطح بتشوف المركبة، بس بيهاجمها التنين ويلف ديله حواليها ويعضها، لكنها بتكسر صباعه وترميه بعيد، وبتستعد علشان تشويه لكنه بيهاجمها ويرجع في وشها، ولان ده وحش في حقها لانها الفا تايتن يا اوباش بتثبته وتتقرع في وشه وتخليه تنين مجنح مكسور الجناح وترميه هيلا بيلا في الصدر علشان يفتح البوابة اللي هيمشوا منها. وبالفعل بتتسحب المركبة وبيحاول شوقي يلحقه وبتمسكه كوكي، لكن بيتفصل الجهاز عن المركبة، وقبل ما يفلت ايده علشان كوكي ترجع للمركبة ويعبره بيقولها شكرا على كل حاجة يا كوكي عيشي حياتي، وبيقع وسط الركاب. وبترجع كوكي للمركبة اللي بتتسحب وبيعدوا من قدام جودزيلا اللي جاست تشيلينج كده سايباهم يمشوا عادي، والمركبة بتدخل الصدع، لكن في شيء ما سحبها هواك
فكأنه جهاز ما تمت صناعته علشان يلقفهم في المكان ده، وبيلاقوا نفسهم في مكان غريب مليان جنود، وبيستقبلهم كمال وهشام وتام. واخيرا كوكي بترجع لابنها هشام وبتتلم عيلة رؤى، بس بنكتشف ان هم دلوقتي شغالين مع بريندا وانهم في مركز ابحاث تابع لايبكس وعلى جزيرة الكمكمة اللي فيها ملك القرود الملك كونغ. ده كان ملخص الموسم الاول من مسلسل مونا. لو عجبكم الفيديو ده بقى ما تنسوش تدوسوا لايك وشير للفيديو علشان نوصل لعدد اكبر من الناس، ولو عجبكم المحتوى بتاعي ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان ما يفوتكوش اي فيديو، ولو بتتابعوني على الفيسبوك اعملوا لايك وفولو للصف، وادعوا لاهلنا في غزه عسى ان تكون ساعه استجابه. بس ما تخلوش اي فيلم او اي فيديو يلهيكم عن الصلاه وعباده ربنا. خلاص كده الفيديو خلص، يكون فيديو جاي. سلام عليكم.